بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نشوفوا لي كاستيون لي بلي فريكون دون دي تكست هيستوريك وكيفاش نجاوبوا عليها بإذن الله. نشوفوا نديروا سلسلة إن شاء الله تاع كيفية الإجابة على الأسئلة التي تطرح في البكالوريا مادة اللغة الفرنسية تكست هيستوريك. غادي نلقوا هذه الكاستيون إن شاء الله. L'auteur de ce texte est un historien, تعني المؤرخ, un journaliste, صحفي, un témoin, شاهد. لا ريبونس تاع هاد الكاستيون خوتي نلقوها في لا سورس نتاعنا, المنبع. لا سورس اللي ما يعرفهاش هو الباساج اللي نلقوه تحت النص اللي يكونوا عاطينا حنا. نشوفوا ان هيستوريان كيفاش يكون. ان هيستوريان عندنا نون بلس برينون بلس نون دو لوفراج, يعني اسم مرجع الكتاب. تلقوه كيما نقولوا حنا داير عنوان تاع كتاب تما ولا بلس ليديسيون يعني دار النشر بلس لاني. جورناليست نلقو نون بلس برينون بلس نون دو جورنال الوطن. نون دو جورنال نلقو الوطن, نلقو لو كوتيديان, نلقو البلاد, نلقو لو موند, لو مجاهد, جو كروا حاجه كيما هكذا. ونلقو لا دات نتاعنا. ان تيموان نلقو نون بلس برينون بلس جو نو دي انديس دينونسياسيون كيما نقولوا حنا مؤشرات المتكلم. نلقو ام apostrophe مي لا ميان لا نوتر نو اي انسي دو سويت. ونلقو ايديسيون نلقو بليس لاني. كاين اكسبسيون خوتي في التيموان, قادر يجيب لكم كيما نقولوا حنا بيرسوناج هيستوريك كيما باك 2016 لي لونغ étrangères. الكاستيون تقول جميلة بريكي اي ان هيستوريان ان تيموان ان جورناليست. هنا كيجيب لكم بيرسوناج هيستوريك تلقوه عنده باساج في النص نتاعكم, تلقوه عنده باساج اونتر لي غيومي, يعني قال هذاك اللي جابوا عليه الكاستيون كي يكون عنده باساج و اونتر لي غيومي عرفوا بلي ان تيموان خوتي. هذا جيسبر تكون وضحت الصورة. يعني كيما نقولوا حنا جميلة في هذاك النص, اذا راني متذكر حاجه كيما هكذا. باراغراف نيميرو 4 الله اعلم ولا 3, عندها باساج اونتر لي غيومي قالته باللي زعما راني نتفكر كذا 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 مي ميموار حاجه كيما هكذا. تلقوا هذاك الباساج اونتر لي غيومي خوتي, وهذاك الباساج يكون قال هذاك البيرسوناج اللي يقولوا عليه باللي ان تيموان ولا ان هيستوريان ولا جورناليست, تماك اوتوماتيكمون ديروا ان تيموان خوتي. جيسبر تكون وضحت الصوره. اذا ما فهمتوش خوتي كاش حاجه ولا خلوا لي تعليق ونزيد نفهمكم ونجيب لكم دي زيكزامبل ان شاء الله. نشوفوا دي زوتر كاستيون ان شاء الله. قادر يجيكم هاد الكاستيون ا كال دومين ابارتيان لو تكست. لا ريبونس تكون لو تكست ابارتيان او دومين هيستوريك. قادر تجيكم هاد الكاستيون ا كال تيب دو دوكيمون ابارتيان سو تكست. لا ريبونس تكون لو تكست اي ان تيمونياج ان ايفينمون هيستوريك. ولا قادر لا كاستيون تكون كيما هكا. À quel genre appartient ce texte? La réponse تكون ce texte appartient au genre historique. ماذا بيكم كيما نقولوا حنا في الإجابة تكون واضحة نتاعكم خوتي باش تضمن العلامة الكاملة إن شاء الله. قادر يجيكم هاد الكاستيون quels sont les éléments qui le montrent, يعني ما هي العناصر التي تبين ما اللي قلته اللي قلته باللي texte historique. Les éléments qui le montrent sont les événements principaux, الأحداث الرئيسية, les dates ou indices temporels, تواريخ والمؤشرات الزمنية, les noms propres de personnages historiques, يعني أسماء الأشخاص التاريخية كما العربي بن مهيدي, أحمد زبانة, حاجة كيما هكذا خوتي. أكدوا لي خوتي على هذه الكاستيون, هذه لي 3 كاستيون ماذا بكم تضبطوهم, كاين بزاف الله أعلم مانيش متذكرهم بيان. كاستيون باك واش تقول لك؟ تقول لك l'auteur est présent dans le texte, justifie votre réponse, يعني الكاتب راه حاضر في النص, برر باللي راه حاضر. ولا يقول لك relevé du texte 4 marques de subjectivité. قادر يقول لك l'auteur est subjectif dans le texte, relever les marques de subjectivité, يعني يخرج
جبد لي كيما نقولوا حنا العلامات التي تبين حضور الكاتب، ولا قادر يقول لك l'auteur se manifeste dans le texte justifie votre réponse. هادو كاع عندهم كيما نقولوا حنا إجابة واحدة. إذا كان حاضر في النص نديرو وي، ونديرو فيرغول l'auteur est présent dans le texte، ونديرو لا جوستيفيكاسيون، نديرو دو بوين تاعنا، ونشوفو لي مارك دو سوبجيكتيفيتي ensemble إن شاء الله. عندنا لي زانديس دينونسياسيون كيما قلت لكم، مؤشرات المتكلم. je, nous, notre, ma, un apostrophe, mais, me, moi, mon, non, la nôtre, la mienne, et ainsi de suite. عندنا les adjectifs amélioratifs. شو تعني adjectif amélioratif؟ يعني الصفات المحمودة. عندنا héros, glorieux, courageux, audacieux, valeureux. هادو ماذا بكم خوتي، هادو الفوكابولار قيدوه كيما نقولوا حنا. héros يعني بطل، بطلة نقولوا héroïne، والبطولة نقولوا héroïque. glorieux يعني ممجد، حاجة كيما هكذا. courageux يعني شجاع. audacieux يعني مقدام. valeureux تاني courageux، synonyme تاع courageux. عندنا لي زادجيكتيف بيجوراتيف. عندنا sauvage, tortionnaire. sauvage يعني كيما نقولوا حنا وحشية. tortionnaire يعني تعذيب، حاجة كيما هكذا. criminel يعني مجرم. عندنا assassin. عندنا بزاف دي زادجيكتيف بيجوراتيف مذمومة كيما نقولوا حنا، الصفات المذمومة. عندنا لي زادفيرب. adverbe اللي ما يعرفاش هو adjectif plus ment plus un mot، كيما sauvage sauvagement. عندنا هنا تاني glorieuse يعني ممجدة. glorieusement. rapide كيما نقولوا حنا c'est un adjectif. rapide يعني خفيف، حاجة كيما هكذا. rapidement adverbe نتاعه. عندنا لي موداليزاتور certitude، يعني لي موداليزاتور اليقينية. certitude هي اليقينية. عندنا sûr, certain, vraiment et ainsi de suite. كاين بزاف لي موداليزاتور خوتي. تبغوا تتواصلوا معايا نعطيكم طابلو فيه كاع لي موداليزاتور، ماشي مشكل خوتي، تواصلوا معايا ماشي مشكل. انا بروحي راني هنا باش نساعدكم بالشي اللي نعرفه باذن الله. عندنا لي موداليزاتور انسيرتيتود يعني غير يقينيه. عندنا بوتيتر، probablement et ainsi de suite. ما بغيتش نكثر عليكم خوتي. عندنا لومبلوا دو كونديسيونيل. لو كونديسيونيل شكروا قريتوه. لو كونديسيونيل يتكون من الفيتور بلس لامبارفي. عندنا لي فراس اكسكلاماتيف، علامات تعجب، ولا لانتيروغاتيف، لانتيروغاسيون علامات الاستفهام. عندنا لي فيرب دوبينيون. عندنا كروار، بونسي، trouver, estimer et ainsi de suite. كاين بزاف لي فيرب دوبينيون خوتي. الور لا ريبونس تاع كي تكون وي كيما درت هنا. وي لوتور اي بريزون دون لو تيست. تكتب لا جوستيفيكاسيون وتجبدوا لا خوتي ان دينونسياسيون جو، تعاود ادجكتيف ايرو، تعاود كيما نقولوا حنا تخلطوا له، ماشي ديريكت ديروا لا غير لي زانديس دينونسياسيون. ماذا بكم تتبعوا لا كاستيون واش نقول لكم. كان نقول لكم غير من الباراغراف الاولى تجبدوا له، معليش تجبدوا له لي زانديس دينونسياسيون وحدهم ولا لي زادجيكتيف وحدهم. بصح كي يقول لك ريلوفي دو تكست 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي يعني يعمم لك، ماذا بكم كيما نقولوا حنا تنوعوا له، تجبدوا له لي زانديس دينونسياسيون، لي زادجيكتيف ميليوراتيف، بيجوراتيف، لي زادفيرب، تجبدوا له لومبلوا دو طون، l'exclamation interrogation، لي فيرب دوبينيون، تجبدوا له ربعه على حسب اللي يقول لكم هو. الوغ كي يكون لوتور اوبجيكتيف يعني موضوعي، ما يكونش حاضر في النص نتاعه، نديرو لوتور ne se manifeste pas dans le texte il est objectif، ولا نقولوا لا il est objectif. لا جوستيفيكاسيون باينه، لا جوستيفيكاسيون كيما نلقوش هادو لي مارك دو سوبجيكتيفيتي يعني لوتور راه ابسون، راه اوبجيكتيف. نلقو absence de pronom personnel de première personne je et nous، absence de l'opinion. ou la réponse تاني تكون non n o n
نديرو فيرغول تاعنا il n'est pas présent dans le texte ونكملو ولا ça dépend شي يعطوني الكاستيون ماذا بيكم نتوما جاوبوا على حساب لا كاستيون تاعكم خوتي جاوا ne will pas ما تنسوهاش هنا درت ابوستروف باسكو راه عندي هنا ne pas باش تكون الاجابه نتاعكم واضحه خوتي هذه تاع كيما نقولوا حنا تاع النفي حاجه كيما هكذا جيسبر نكون وفقت في هذه السلسله ان شاء الله في بدايه هذه السلسله وما تنسوناش بالدعاء نتاعكم وخوتي انا راني هنايا باش نساعدكم اي سؤال عندكم ولا خلوه لي في التعليقات ولا اللي يعرف الفيسبوك نتاعي ولا ماسنجر تاعي يتواصل معايا ونساعدكم في سبيل الله خوتي راني هنا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وما تنسوناش بالدعاء نتاعكم خوتي